يلا شوفوني انا واختي كيف راح نندعس بالسكه. طلبت هنا مكنسة جديدة غير سيلفر ستار، لأنه صراحة هذه حسيتها أفضل، يعني هذه تكنس تمسح في نفس الوقت. أنا مكنستي الأولى كنت لازم أكب الموية وأفركها بمكنسة عادية وبعدين أشفطها، بس مرة تعبت لي ظهري.
يرجى وضع الجهاز على قاعدة الشحن. جاري شحن. جاري تحقق من النظافة. يرجى إفراغ خزان المياه المتسخة وتنظيفه لمنع الروائح الكريهة. اكتمل التنظيف الذاتي. طيب بنات، بالنسبة للمكنسة هي صار لها تقريبا عندي أسبوع ونص إلى أسبوعين، والله ما أتذكر، بس يعني في هذا الحدود، لسه ما كملت شهر عندي. الصراحة التقييم إلى الآن 10/10، مرة مريحة. زي ما شفتوا تكنس تمسح في نفس الوقت، مرة توفر عليك جهد. الشيء الثاني، بمجرد ما تشغليها خلاص هي تمشي من نفسها، فيها كفرات من تحت تمشيها، انت بس توجهيها يعني فين، يمين يسار. مرة مريحة على اليد، يعني انا توقعت انها مرة تكون ثقيلة، بس الحمد لله مريحة يعني. بالنسبة للمسكة اللي تمسك فيها، فيها 4 أزرار، اللي هو في زر هنا خلفي، هذا زر التنظيف. بعد ما انتوا تخلصوا خلاص تضغطوا عليه تنظف نفسها تلقائي. عندكم هذا مثلا تبغوا تشفط السجاد حقكم، في موية انكبت تبغوا تشفطوا من غير ما المكنسة نفسها تنزل موية، عرفتوا؟ خلاص خاصية شفط بس الأفضل لما تيجوا للسجاد، يعني أنا جربتها على السجاد وفيها موية، الصراحة بللتني شوي هي السجاد، بس ما أخذ إلا 5 أو 10 دقايق ونشف معي على طول. فأنتوا لما تيجوا مثلا تبغوا تشفطوا سجاد، تبغوا تشفطوا حاجة، حاولوا اللي تحت ما تكون فيها موية، خلصوا من السجاد بعدين حطوا موية وخلاص. ابدوا اشتغلوا عليها. بالنسبة للزر هذا اللي ورا، في الصوت تتحكموا يعني تبوا تقووه تبوا ترخوه على كيفكم، تضغطوا كذا ضغطة واحدة تم ضبط مستوى الصوت. زي ما انتم شايفين. الصوت عندكم بيرخى ويتعلى خلاص، يعني عندكم ضغطتين تغيروا اللغة. تركي، العربية. خلاص انتوا تختاروا اللغة اللي تناسبكم. تشبكوا واي فاي، يعني لما تعلقوا عليه الاتصال بالشبكة. 3 ثواني يخليكم تشبكوا على الواي فاي. بالنسبة لشاشة الشحن، هي تيجي زي كده تشحن معاكم تمام. أتوقع بعد 5 دقايق تنطفي معاكم الشاشة. أنا كنت في البداية أحسبها خربانة، بس هو لا، طلع إنه هي تنطفي عشان تحافظ أتوقع على البطارية والشحن، والله ما أعرف. لها تطبيق كذا
هذا التطبيق لما تحملوه لازم تدخلوا عندكم ايش المكنسة اللي عندكم وايش اصدارها وتشبكوا على الواي فاي. خلاص لما تيجوا تدخلوا عليه كذا يطلع معاكم نسبة الشحن، يعني اذا انطفت معاكم الشاشة مو تقعدوا كل شوية تشغلوها، لا تدخلوا البرنامج كذا خلاص حتطلع معاكم نسبة الشحن، وكل شيء اصلا انتوا سويتوه بيطلع لكم هنا. تقريبا 6 مرات احنا كنسنا فيه، يجيني كم دقيقة استهلكت، يعني كل حاجة كل شيء بياناتها خلاص عندكم في نفس البرنامج. بالنسبة لي المكنسة تستاهل كل ريال اندفع فيها. طلبناها من STC، جلست تقريبا يومين لأنها ما كانت موجودة في مكة، وصلوها لي خلال 2-3 أيام هي عندي المكنسة. أنا حاليا ما أقدر أقول لكم إيوه لا، بس كراحة مرة مريحة. شفت عليها فيديوهات مرة كثير، كلهم بصراحة يمدحوا، أصلا مو بس يمدحوا هذا الإصدار، يمدحوا الشركة. طلعت إصدارين أتوقع بعدها، والله ما أعرف، بس أعرف إنه في S7 أو في S9. الإصدارات اللي بعدها كلها فيها بخار، بس الصراحة السعر دبل، يعني حسيت إنه ما يحوجني إنه أخذها عشان فيها بخار. هذه الحلو فيها انها الاصدارات اللي قبل ما كانت تنحني، هذه إلى 180 درجة انحناء، عرفتوا؟ اي مكان كذا منخفض تدخل تحته طاولات بلازما، طاولات اكل، لا كراسي، اسرة، مرة كويسة. ان شاء الله باذن الله انها تكون كويسة على قد المدح. يا رب خراباتها ما تكون كثيرة. وبس والله خلاص اتوقع كذا، ما حصور حاجة ثانية في الفلوق. اكتبوا لي تحت اذا جربتوا اصدارات من شركة تينكو او لا، وكيف يعني. رب انكم استمتعتوا بالفلوق واستفدتوا شوية، يعني لو احد في باله قاعد يفكر في نفس المكنسة ان شاء الله يا رب اني اكون افدته. وبس اشوفكم في فلوق ثاني، باي.